كتعاني من الكحة المزمنة أو السعال الحاد، عندك ضيق في التنفس، عييتي ما تشربي في الأدوية حتى شي دواء ما زول ليك الكحة أو السعال الحاد، كتعاني من نزلات البرد الحادة، كتعاني من الزكام. غنشارك معك الفيديو اللي غادي يهنيك من هاد المرض أو لا هاد الكحة المزمنة. فهاد العلاج السحري اللي كيعالج لنا السعال الحاد أو الكحة المزمنة أو لا الزكام، يعني أو لا ضيق في التنفس. اللي كتعاني من كل هاد المشاكل عندي لكم هاد الفيديو او لا هاد الوصفة اللي غتهنيك من هاد المرض. كنتمنى تبارطاجيو هاد الفيديو مع الناس اللي باش تستافد من هاد الوصفة هذه اللي هي وصفه خطيرة وفعاله للكحه او للسعال او لا ضيق في التنفس، يعني اللي عنده كاع هاد المشاكل غادي يستافد من هاد الفيديو هذا. فكنتمنى ديروا لايك الفيديو، يعني غير باش يوصل لعدد كثير من الناس وتستافد منه. فاليوم جبت لكم هذه الوصفة اللي هي خطيرة كيف ما قلت لكم وفعاله. كيف ما شفتوا هنايا عندنا الزنجبيل الاخضر، فغادي ناخذ واحد الكمية قليله من الزنجبيل الاخضر وغادي نقطعو طريفات صغيرة في هاد الكاسرونه هذه اللي غادي نغلي فيها هاد المكونات كاملة اللي غادي نضيف في هاد الوصفة هذه. فغادي ندير الزنجبيل الاخضر، كيف ما كتعرفوا الفوائد ديالو، يعني مزيان هو النزلات ديال البرد ومزيان لينا الالتهابات اللي كتكون عندنا. فالزنجبيل الاخضر يعني الفوائد ديالو كثيرة وعديده، يعني في هذه الوصفة هذه ديال السعال يعني غادي نستافدوا منه في هذه الوصفة هذه. فهنايا عندنا الحامض اولا الليمون كيف ما كيقولوا ليه بعض الجهات. فغادي نضيف هنا قطع صغيرة من الحامض. كيف ما كتعرفوا الحامض يعني مزيان لهاد المشاكل كيف ما قلت لكم ديال السعال او لا ديال الكحه المزمنة. فالحامض مزيان يعني كيحيد لينا كاع الالتهابات اللي كتكون عندنا في الصدر ديالنا او لا يعني في الحلق ديالنا. فغادي نضيف جوج طريفات ديال الحامض يعني كافيين باش يطلقوا ليا يعني الفوائد ديالو في هذا الماء هذا اللي انا غادي نشربه كمحلول للكحه او لا السعال او لا يعني الضيق التنفس اللي كيكون عندنا. فهنا كيف ما كتعرفوا غادي نضيف القرفه، كيف ما كتعرفوا القرفه اللي هي كتكون سخونة بزاف، فيعني مزيانه لينا الصدر ديالنا او لا مزيانه لينا الكحه. فغادي نضيف طريفات يعني ديال او لا قطع صغيرة ديال القرفه في هذه الوصفة هذه. فكيف ما شفتوا ضفت يعني قطع من القرفه في الوصفة ديالي. فالمكون اللي غادي نضيف عاوتاني اللي هو الثومه. كيف ما كتعرفوا الثومه يعني غنية بالفوائد ديالها، ويعني كنستعملوها يعني بكثرة في البرد. فيعني هي مزيانه البرودة او لا مزيانه البرد، فيعني حتى هي فيها فوائد كثيرة. فيعني غادي نضيف واحد فص ديال الثوم او لا يعني غادي نقطعو قطع صغيرة وغادي نضيفو في الوصفة ديالي. يعني هاد الوصفة غادي تكون غنية يعني بالفوائد ديال البرد او لا يعني اللي كيحيدوا لينا يعني نزلات البرد او اللي عنده ضيق في التنفس كيف ما قلت لكم، فيعني غادي يستافد من هاد الوصفة هذه. كنتمنى تبارطاجيو الفيديو مع الناس باش يستافدوا من هاد الفيديو هذا. فهنايا عندي الزعتر، يعني الزعتر باش يعني كيف ما كتعرفوا الفوائد ديالو حتى هو كثيرة، يعني غادي نضيفو في هذه الوصفة هذه يعني باش يكمل ليا الفوائد، يعني باش نجمع بزاف ديال الفوائد في هذه الوصفة هذه. فالزعتر كنتمنى انكم تمشيو تقراو عليه، يعني فهو فوائد ديالو كثيرة وعديده وغادي يساعدنا حتى هو على هاد نزلات البرد او لا السعال الحاد. فغادي نضيف كمية لا باس بها من الزعتر في هذه الوصفة هذه، وغادي نضيف الماء اللي غادي نغلي فيه هاد الوصفة هذه في فوق البوطه، يعني باش غادي هي اللي غادي نشربو في هاد الوصفة هذه. فغادي نضيف كاس ديال الماء وغادي نضيفها فوق النار باش تغلى، وغادي نخليها تغلى على عافية مهيله. فيعني كيف ما قلت لكم، هاد الوصفة غادي تهنيكم من نزلات البرد ومن الزكام اولا من السعال الحاد او الكحه المزمنة والناس اللي عندهم ضيق في التنفس. فهاد الوصفة هذه غنية يعني بالمكونات اللي انا درت في هاد الوصفة هذه. فهنا درتها تغلي فوق البوطه ومع التحريك، يعني كنبقى مرة مرة كنحركها. كيف ما شفتوا المكونات كتطلق ليا الفوائد ديالها في هذا الماء هذا اللي حنا غادي نشربوه. فهو مزيان الكحه اولا السعال الحاد اولا ضيق في التنفس، فكيمكن الوليدات الصغار يشربوه وحتى الكبار حتى هما كيمكن ليهم يشربوه. فمن بعد ما غلات ليا الوصفة ديالي، فغادي نصفيها في الكاس اللي غادي نشرب فيه هذا المحلول هذا. وبالنسبة للناس اللي ما يمكنش ليهم يشربوا هاد المكونات، يعني هكا غادي تجيهم شوية قاصحة لان فيها الثومه او فيها الزعتر او فيها الحامض، فيمكن لكم تضيفوا معلقه ديال العسل الحرة. اما بالنسبة اللي غادي يشربوا هكا فيعني مزيان، يعني الناس اللي عندهم السكر او الناس اللي عندهم يعني ما يقدروش يشربوا الحلاوة، فيمكن لهم يشربوه يعني هكا مسوس كيف ما كنقولوا، يعني ما يخافوا من حتى شي حاجة. والناس اللي ما يقدروش يعني يمكن لهم يضيفوا يعني عسل حر، يعني يضيفوا على المحلول. فانا غادي نضيف مكون اخر لهذه الوصفة هذه اللي هو القرفه. غادي نضيف حتى القرفه يعني مطحونه باش تزيد تسخن ليا الوصفة ديالي. كيف ما كتعرفوا القرفه كتسخن، كيمكن لكم تضيفوا القرفه مطحونه في الاخير، يعني كتبقى تحرك حتى كتذوب لينا ديك القرفه، عاد كيمكن لينا نشربوا هذه الوصفة هذه. وهاد الوصفة كيف ما قلت لكم راها خطيرة يعني الكحه او السعال يعني الحاد، يعني كتعيا ما تشرب في الدوايات وما كتمشيش منك ديك الكحه، يعني بحال الا كتكون يعني ديما معاك. فكنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفة وتبارطاجيوها مع الناس باش يستافدوا من هاد الوصفة هذه، وكنتمنى يعني تستافدوا من هاد الوصفة هذه نتوما والناس اللي يعني كيعانيوا من هذا المرض هذا. فكيف ما قلت لكم يمكن لكم تضيفوا معلقه ديال العسل باش تحليو هاد الوصفة هذه، باش يمكن لكم تشربوها اللي ما قدرش يشربها يعني فحال هكا يعني مسوسه. كنتمنى الفيديو تستافدوا منه، وكنتمنى لكم يعني الصحة والله يشافي الجميع إن شاء الله يا رب.